السلام عليكم، كيفكن جميعا؟ هيدا الفيديو رح يحكي عن كل جنرالات جيش التحرير العالمي جنرالز 1 و 2. رح نعرفهم ونحكي عنهم شوي ونقول من وين أصلهم، ورح نبلش بمجرد ما يشرف جنرال جزيز. Oh, General, you must see this. It's the bomb. اوكي بلا لعب، جيبها هيدي لهون وروح اقعد مطرحك مع باقي الجنرالات. اذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب. خلونا نبلش. اول جنرال رح نحكي عنه هو دكتور ثراكس، الشخصية الغامضة بعالم الجنرالز. دكتور ثراكس هو زعيم العلماء بجيش التحرير العالمي. ما في معلومات عنه وحتى اسمه مش معروف. هو بيستعمل الالياس اللي هي دكتور ثراكس، ولكن اللي بنعرفه انه درس علم المناعة بالاردن، وهذا الشي برجح كونه من منطقة الشام، يعني عم نحكي سوريا، لبنان، الاردن او فلسطين. عنده مختبرات منتشرة بجميع أنحاء آسيا والشرق الأوسط، وهو المسؤول عن تصنيع أسلحة الدمار الشامل الخاصة بجيش التحرير العالمي. هون عم نحكي عن مادة الأنثراكس اللي هي مادة اللي هي سلاح بيولوجي يستعمل بالحروب، وهو هذا الشي بتشوفوه عادة بالقذائف تاعت الدبابات أو بصواريخ السكود. بعد أن هزموا الأمريكيين ظن البعض أنه مات أو انتحر بالحرب تاعت الحرب العالمية ضد الجيش التحرير العالمي. انهزم الدكتور ثراكس، إلا أنه بلعبة الجنرالز 2 ظهر الدكتور ثراكس من جديد، وهذا الشي بينفي وفاته. والمعلومات بتشير إلى أنه في تشوهات كتير كبيرة بجسده بسبب الاختبارات يلي عم بقوم فيها. تاني جنرال رح نحكي عنه هو جنرال كتير محبوب لدى الكوميونيتي تاع الجنرالز وخاصة عنا، برنس كساد. هو زعيم منظمة الكوبرا بجيش التحرير العالمي، عمره 34 سنة. هو شخصية معروفة جدا ومحترمة لدى قبائل شمال أفريقيا. هو المسؤول عن كل عمليات الاغتيالات يلي حصلت بحوض البحر المتوسط، وبينحدر من مدينة طرابلس الغرب بليبيا. حاول برنس كاساد ملء الفراغ يلي أحدثته هزيمة دكتور تراكس بالحرب العالمية ضد جيش التحرير العالمي، ولكنه فشل وتم إعدامه بواسطة الجنرال داث سترايك. اشتهر بتكتيكاته وتقنياته وخاصة التخفي. أقرب اسم عربي له هو قسام. هو شارك بالكامبين وشارك بالسكيرمش بالإضافة للتشالنج. تالت الجنرال اللي رح نحكي عنه هو جنرال ما كتير معروف أو معظمكم ناسينه، هو جنرال محمر ديث سترايك. ديث سترايك هو جزء من كامبين من المراحل تاعت اللعبة، وبدايته كانت بعد انهزام قيادات جيش التحرير العالمي وحصول الشرخ والفراغ يلي صار بعد الحرب العالمية ضد جيش التحرير العالمي. يعد هروبه الناجح من الأمريكيين انتصار بحد ذاته. قام بحشد جنوده وجيوشه بعد هربه واحتلال أوروبا قبل ما تهجم الصين وتهزمه بألمانيا، وآخر مقر إله كان بهامبورغ. غير معروف بالضبط شو صار فيه ومصيره معلق رسميا. أقرب اسم عربي إله هو معمر، والواضح إنه شركة EA كانت ناوية تخليه جنرال تشالنج أو بوس لجيش التحرير العالمي، مثل جنرال البوس الصيني يلي بالتشالنج اللي بتلعبوه بنهاية التشالنج. فعليا هذا الشيء حقيقي، لأنه بالأصوات بالفايلات تاعت اللعبة إذا بتفوتوا على الأصوات، جنرال جزيز بس لما ينهزم بقول إنه جنرال محمر والأفنج مي، يعني هو رح ينتقم لي. هذا الشيء بيثبت إنه جنرال محمر كان المفروض يكون البوس تاع التشالنج للجيش التحرير العالمي، ولكنه هذا الشيء ما صار. جنرال رودال جزيز المشهور جدا بتفجير الأشياء. جزيز هو مصنع متفجرات ورئيس خلية العقرب بجيش التحرير العالمي. عمره 36 سنة وغير معروف من أي دولة. البعض بيقول إنه من أفغانستان، البعض بيقول إنه من العراق، أو البعض حتى بيقول إنه من إيران، ولكن بالضبط مش معروف، وهيدي كلها إشاعات. هو مسؤول عن معظم الهجمات الانتحارية بالقرن 21، وأهم أعماله تدمير السفارة الأمريكية بمصر وتدمير السفينة الحربية USS نيلسون. المعلومات بتشير إلى أنه فقد إحدى ذراعيه، ولكن الصور بتشير إلى أنه إيدات تنتين سليمتين، لأنه إذا بنلاحظ بأول صورة وتاني صورة بنشوف الإيدتين واثنيناتهم صاغ ما صاير لهم شي. أقرب اسم إله عربي هو عزيز.
جنرال زيرو اور كان المفروض يكون في تشالنج له، ولكنه هذا الشيء ما تطبق باللعبة. بعد ما انتهينا من جنرالات الجنرال زيرو اور، رح ننتقل هلا لجنرالات الجيش التحرير العالمي بلعبة الجنرالز 2، وهي لعبة ما تم إصدارها، وهذا الشيء بيعني إنه كل المعلومات اللي رح تسمعوها هي منا كانون. لما نقول منا كانون يعني هي فعليا ما بيتاخد فيها، وبالرغم من انها رسمية ولكن ما فينا ناخدها بعين الاعتبار كشي بالفعل حصل، ولكنها معلومات محرزة انه نحكيها، بما انه هيك عم نحكي عن كل جنرالات جيش التحرير العالمي. اول جنرال رح نحكي عنه هو جنرال الفانيلا بجيش التحرير العالمي بلعبة جنرالز 2، هو محمود عبد المحصي. محمود عبد المحصي هو الجنرال الرسمي الاساسي يعني لجيش التحرير العالمي، وهو من جنوب اليمن. لقبه التكتيكي، وهو بيستعمل التقنيات العادية تاعية جيش التحرير العالمي. تاني جنرال رح نحكي عنه هو جنرال عديلة باسكوفا. عديلة هي روسية، وعلى الأرجح أنها شيشانية لأنها خلقت بمدينة غرازني اللي هي عاصمة الشيشان. هي مسؤولة عن عناصر التفجير بجيش التحرير العالمي، والمرجح أنها خلفت الجنرال جزيز بهذا الدور. لقبها نايترو. ثالث الجنرالز بلعبة جنرالز 2 حنحكي عنه هو أولتراك نازارباييف. نازارباييف خلق بكازاخستان، هو من مدينة أكمول على الأرجح. هو ميكانيكي سابق وجنرال حاليا بجيش التحرير العالمي. اسم عائلته على اسم رئيس كازاخستان حاليا اللي هو نور سلطان نازارباييف، وهذا الشيء فيكم تعتبروه تريفيا باللعبة. بعدين بدنا نحكي عن جنرال موسى أكانجيدي. هذا جنرال من السودان، وكان جندي طفل سابقا بإحدى الحروب، أو على الأرجح إني ما قاله ولكن على الأرجح حرب دارفور. هو واحد من الجنراليات بهيئة أو منظمة جيش التحرير العالمي، ويعتبر من أكثر الجنرالات اللي عندهم سمعة قوية، وما كل الناس بتسترجي تقول اسمه. بعدين في عنا جنرال اسمه كيت باش. كيت باش هو مهندس بولندي. بيوم من الأيام أعجب بشخصية، أو التقى بإحدى شخصيات جيش التحرير العالمي، أعجب فيها، قرر الانضمام للجيش. هو مسؤول عن أسلحة ال EMP. لما نقول EMP يعني ضربات الكهرومغناطيسية يلي بتأثر على كل المعدات الكهربائية. هو مسؤول عن هيدي الوحدات بجيش التحرير العالمي، ويعتبر جنرال جديد، والتكتيكات اللي بيستعملها غير معروفة للغرب أو للصين. آخر جنرال رح نحكي عنها هي مويرتا. مويرتا بوسادا هي مكسيكية، بتشتغل لصالح الجنرال محمود عبد المحصي. هي بتترأس منظمة جيش التحرير العالمي بأمريكا اللاتينية، وبتستعمل حروب العصابات والاستنزاف لتنهي كل الأعداء تاعولها. هيك بنكون ختمنا كل الجنرالات تاعول جيش التحرير العالمي بلعبة جنرالز زيرو اور، بالإضافة للعبة جنرالز 2. إن شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو، وإن شاء الله تكونوا حسيتوه ممتع، وبنفس الوقت عرفتوا الجنرالات من وين وشو بيعملوا وشو قصتهم. هذا كان كل شي. بالنهاية هاي سلسلة بدنا نكملها بس شوي شوي. إذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب. هذا كان كل شي. كان معكم حسين من قناة كريتيفز العربي. أنا بشكركم كتير لوجودكم هون. إن شاء الله بشوفكم بفيديو جديد مرة الجاي. سلام.